المكان، هذا هو المكان اللي تمت فيه اطلاق النار من طرف رجال الامن بمنطقة الحي الحساني بمدينة الدار البيضاء. جوج ديال الرصاصات من سلاح الوظيفي ديال رجل الامن، من بعد ما لقى راسو مضطر الى استعمال سلاحه الوظيفي من بعد ما تعرض للهجوم بواسطة سلاح ابيض من الحجم الكبير. هذا اللي بغى يضرب بوليسي بموس بسيف، شنو غادي يدير المواطن عادي؟ هذا هو السؤال اللي كيطرح نفسه. الحمد لله ان رجل الامن كان بالحوزه ديالو السلاح الوظيفي ديالو واستعمله في المحل ديالو، لان رجل الامن منين كيدافع، ملي كيطلق الرصاص على واحد هاز السيف، راه الا انتصر على رجل الامن غادي اكيد غادي يعتدي، غادي تبان له سهلة انه يعتدي على مواطن اللي ما عندوش سلاح. اذا رجل الامن استعمل السلاح الوظيفي ديالو وطلق جوج ديال الرصاصات كانت كافيه لاسقاط هذا الشخص اللي كان في حاله اندفاع قوي وحاله هيجان، الشيء اللي خلاه يعرض حياة رجل الامن والمواطنين الى الخطر.